مباراة حلوة، مباراة بيناتكم بجمع ال1000 ليرة من الجمهور. مين معه ألفات؟ عندكم 30 ثانية، روحي أنت لهونيك وهو لهون، لنشوف مين بجمع أكثر. نحن نساعدهم كمان ولا؟ عن جد؟ يلا رزان بسرعة. ألف ألف. لا لا بس بدي اقول لك لا لا لا. يلا عم تخلص 30 ثانية. لا لا guys please. يلا بدنا نرجع لمحلاتنا، خلصت 30 ثانية. يلا thank you. خلصت خلصت، يلا على المحلات. بعطيك اياها. يلا بدنا نرجع نقعد ونعدهم. يلا خلينا نشوف عدي رزان. هات لنشوف. يلا جبنا المكنه معنا بنجيبها. هلا صربتنا اياها. بس ما ضروري نعد، انا بس طلع لا بالشكل بس خلينا، لا شو بيقولوا للدقه للدقه، لا ما في زعبله رزان. لا نشوف يلا عديهم رزان. 1 2 3، عد عد كمان معك. 4 5. هات نشوف رزان عم بتعد قد ايه صاروا؟ 8. لا قدعت 9 عم بعدهم. 21 14 نيكولا ربحان by far. 17 18 وبدنا نسكت. 20 1 2 3 4 25. Wow كلنا سوا بدنا نشكر اكثر من 40. Thank you جمهورنا الليلة الكريم جدا اللي جاي من مدرسة الأنطونية كفرشيما. شكرا.